ليش ما تروحين للمقبرة؟ جا غير انت ما مدفونة بيها، ايش عندي رايحة؟ غير انت مو هناك، من يدفنوك اظل خميس وجمعة على راسك، ولا يهمك. والعباس كل اربعاء اجيك، بس ندفني وما عليك يمي، اشدك نافورة ما اخليك تنشفين. اي وين؟ انا اقول لكم مش السلام. شو هذا اللي أروح؟ تعالوا ناخذكم جولة قصيرة بقسم المكياج. شوفوا لي جمال هذا ال palette اللي وفرنا لكم اياه، راح يجيكم الوان shadow كلش حلوة، موجودة اللي تكون matte واللي تكون بها لماعي او glitter، تجيكم بهذا الشكل. هذا ال palette سعره 2000 دينار بس. اكيد اذا حبيتوه تقدرون تنورونا، راح تلاقونا داخل مجمع سنتر حيدر، الطابق الثاني، قسم المكياج. اكو ناس ما تستاهل التواضع، يعني ما تستاهل نكون سهلين يمهم. انا واحد يحب نفسه، وهذا مو معناه غرور، قيمته اعرفها وقدرها وقد ولبسي احسن هدوم واكلي احسن اكل زين، وطلع احسن طلعات، وصرف فليساتك كلهن على نفسك، واشتري ذهيباتك ولبسيهن، لا تروح تخزنين وتضمين بالكرويته. الطقم الجامعي البنطرون والتنوره، لا بالعكس، البنطرون والتنوره مثل ما تشوفين دا ينباع سعره شنو؟ اقل سعر ب 40000، اقل سعر. تعال شوفين اليوم بيش وفرنا لك اياه، راح ابيع لك اياه بيش؟ ب 27000 فقط داخل مجمع سنتر حيور، ويجي بي شنو؟ القياسات متوفرة. تعال شوف الكمية عندنا، ويجي بي الوان واشكال الموديلات. بس باعي لهذا ابو التنوره، امهات الجامعة عيني والله كل شيء فيه، حتى الحوامل يلبسنا ترى، ها حوامل يلبسنا باعي درجه اولى وكلش حلو. وين هذا توفر؟ داخل مجمع سنتر حيور بتاريخ 12/10. كمية عندنا، خلينا الله يحق عليها.